السلام عليكم الاخوان، كما كتلاحظوا هذا المعلم تبارك الله عليه صايب هاد الطابله الكوزينة وصايبها بواحد الطريقة ساهله. كما كتشوفوا جلج كوزينه ولكن خلى واحد البلاصة ديال الكادر دايرة باش يحط فيها الكادر. كما كتلاحظوا ها الكادر كما كيبان لكم، حط الكادر في ديك البلاصة دايرة ميزان، وبنى واحد الحويط، حيط من هنايا وحيط من هنا، وحط هاد الكادر ديالو، حط الجليج ديالو في الكادر وعمر بالبيطون طابله الكوزينة، وما شدتش الوقت بزاف في البلاصة، عمرها بالكياس ودار واحد الكادر ديال الحديد كما كتشوفوا. طلعت كوزينه زوينة ما طلبت لا وقت لا والو. كما كتلاحظوا الكوزينة قبالتكم ما طلبتش الوقت، وخلى بلاصة ديال ماكينة الصابون 90 سنتيم، ماكينة الصابون دايزه مزيان. وها الكوزينة غادا تفينا، والبلينتا ديال الكوزينة هي من الفوق ركبات، ودرنا واحد الحصار ديال الماء باش ما يهبطش من هاد الجهة ومن هاد الجهة باش الماء ما يميلش، بقى غير التقطاع ديال البوطه وديال الكوزينة.